المتابعين، هذا الجهاز هو من احدث الاجهزة بالعالم مال علاج الليزر لشبكيه العين. هذا يستخدم لعلاج السكري الذي يؤثر على الشبكيه. عادة السكري في حالات المتقدمة والحالات الغير مستقره يؤدي الى ظهور اوعيه دموية جديدة، بما تؤدي الى حدوث نزيف ومضاعفات مثل التليفات، وبالاخير تؤدي الى انفصال شبكي. فهذا الليزر هو نسويه تجنبا وحفاظا على الشبكيه من هذه المضاعفات. هذا الليزر هو يسموه argon laser. هذا argon laser، وهسه راح نبدي نسوي لهذا المريض. مرات هذا الاجراء يحتاج اكثر من مرة نسويه للمريض على مود الى ان تستقر الحاله. فهسه راح نحط العدسة على العين ونبدي على اجراء الليزر. طبعا المتابعين الكرام، مثل تشوفون حمودي لازم مناظر، لابس مناظر على مود يحمي نفسه من اشعه الليزر، لكن اني عندي هنا مالتي الفلتر. okay، يا الله. نزل راسك، نزل، نزل. اي، بعد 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 بعد، اي، بعد بعد. وإذا أشوف الطاقة ما تاخذ، أقدر أزيد الطاقة مال ال power من 200 إلى 220.